الكمنجات تبكي، الكمنجات تبكي مع الغجر الذاهبين إلى الأندلس. الكمنجات تبكي على العرب الخارجين من الأندلس. الكمنجات تبكي على زمن ضائع لا يعود. الكمنجات تبكي على وطن ضائع قد يعود. الكمنجات تحرق غابات ذاك الظلام البعيد. الكمنجات تدمي المدى وتشم دمي في الوريد. الكمنجات تبكي على العرب الخارجين من الأندلس. الكمنجات تبكي مع الغجر الذاهبين إلى الأندلس. الكمنجات خيل على وتر من سراب وماء يئن. الكمنجات حقل من الليلة المتوحش ينأى ويدنو. الكمنجات وحش يعذبه ظفر سيدة مسه وابتعد. الكمنجات جيش يعمر مقبرة من رخام ومن نهاوند. الكمنجات فوضى قلوب تجننها الريح في قدم الراقصة. الكمنجات أسراب طير تفر من الراية الناقصة. الكمنجات شكوى الحرير المجعد في ليلة العاشقة. الكمنجات صوت النبيذ البعيد على رغبة سابقة. الكمنجات تتبعني ها هنا وهناك لتثأر مني. الكمنجات تبحث عني لتقتلني أينما وجدتني. الكمنجات تبكي على العرب الخارجين من الأندلس. الكمنجات تبكي مع الغجر الذاهبين إلى الأندلس. لكل شيء إذا ما تم نقصان فلا يغر بطيب العيش إنسان. هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان. وهذه الدار لا تبقي على أحد ولا يدوم على حال لها شان. يمزق الدهر حتما كل سابغة إذا نبت مشرفياته وخرصان، وينتضي كل سيف للفناء ولو كان ابن ذي يدن والغمد غمدان. أين الملوك ذو التيجان من يمن؟ وأين منهم أكاليل وتيجان؟ وأين ما شاده شداد في إرم؟ وأين ما ساسه في الفرس ساسان؟ وأين ما حازه قارون من ذهب؟ وأين عاد وشداد وقحطان؟ أتى على الكل أمر لا مرد له حتى قضوا، فكأن القوم ما كانوا وصار ما كان من ملك ومن ملك، كما حكى عن خيال الطيف واسنان. دار الزمان على دار وقاتله، وأما كسرى فما آواه إيوان. كأنما الصعب لم يسهل له سبب يوما، ولا ملك الدنيا سليمان. فجائع الدهر أنواع منوعة، وللزمان مسرات وأحزان، وللحوادث سلوان يسهلها، وما لما حل بالإسلام سلوان. دها الجزيرة أمر لا عزاء له، هوى له أحد وانهد ثهلان. أصابها العين في الإسلام فارتدأت، حتى فلت منه أقطار وبلدان. فاسأل بالانسية ما شأن مرسية، وأين شاطبة
أم أين جيان؟ وأين قرطبة دار العلوم فكم من عالم قد سما فيها له شان؟ وأين حمص وما تحويه من نزه ونهرها العذب فياض وملآن؟ قواعدكن أركان البلاد فما عسى البقاء إذا لم تبق أركان. تبكي الحنيفية البيضاء من أسف كما بكى لفراق الإلف هيمان على ديار من الإسلام خالية قد أقصرت ولها بالكفر عمران، حيث المساجد قد صارت كنائس ما فيهن إلا نواقيس وصلبان. حتى المحاريب تبكي وهي جامدة، حتى المنابر ترثي وهي عيدان. يا غافلا وله في الدهر موعظة، إن كنت في سنة فالدهر يقظان. وماشيا مرحا يمهيج موطنه، أبعد حمص تغر المرء أوطان. تلك المصيبة أنست ما تقدمها وما لها مع طول الدهر نسيان. يا راكبين عتاق الخيل ضامرة كأنها في مجال السبق عقبان، وحاملين سيوف الهند مرهفة كأنها في ظلام النقع نيران. وراتعين وراء البحر في دعة لهم بأوطانهم عز وسلطان. أعندكم نبأ من أهل أندلس فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان. ماذا التقاطع في الإسلام بينكم وأنتم يا عباد الله إخوان؟ ألا نفوس أبيات لها همم، أما على الخير أنصار وأعوان؟ يا من لذلة قوم بعد عزهم أحال حالهم كفر وطغيان. بالأمس كانوا ملوكا في منازلهم واليوم هم في بلاد الكفر عبدان. فلو تراهم حيارى لا دليل لهم، عليهم من ثياب الذل ألوان. ولو رأيت بكاهم عند بيعهم لهالك الأمر واستهوتك أحزان. يا رب أم وطفل حيل بينهما كما تفرق أرواح وأبدان. وطفلة مثل حسن الشمس إذ طلعت كأنما هي ياقوت ومرجان. يقودها العلج للمكروه مكرهة والعين باكية والقلب حيران. لمثل هذا يذوب القلب من كمد إن كان في القلب إسلام وإيمان.